الله يرحم والدينا، عندي شي بنيه مريضات ليا في الدار شي 10 سنين هادي، ما عندي باش نداويه، ما عندي، حالة ضعيفة، ما خدام ما ردام. الله يجزيكم بخير، الا كان شي محسنين يدوز عليا بعدا نشوفوا الحالة ديالي كي دايره. السي ابراهيم، ممكن تعاودنا على البنت ديالك، يعني كيفاش؟ البنت شي 10 سنين هادي كانت هكاك، ما عندي باش ندوزها، ما عندي باش نحطها، ماشي ما عندي باش نهزها. مرة خدام، مرة ما خدامش. تنخدم شي الشهر، تنخدم شي يومين ولا 3 ايام في الشهر كاع. وديتها للطبيب، ديتيها ديتها ملي كنت صغار ديتها للطبيب، دوزت ليه، ولكن ما عاودت ليه. ما عندي ما نخلص، ما عندي ما نخلصها، ما عندي، حالة ضعيفة، وعندي أربعة الدراري، ما عندي باش عندي واحد البيت، ما عندي فين نعسو. عندك هاد البيت السي ابراهيم؟ لا، واحد البيت لا عندي. دابا نطلبوا شي محسنين يتعاونوا معايا شي شويه، الله يجازيهم بخير. ذكر المنطقة والبلاصه فين باش يعرفوا الناس. بلاصة تيمليل، دوار ارغم، ابراهيم آيت الحاج، دوار ارغم، بلاصة تيمليل. ما عندكش شي خدمه؟ لا، ما عندي شي خدمة والو، مرة خدام، مرة ما خدامش، ما كانش شي خدمة ديال. وهاد البنت كتاخذ شي دواء، كتاخذ؟ لا، ما تاخذ، ما تنشري والو، ما عندي ما نشري ليه الدواء، ما عندي والو. قلتي لي ما كتخليكمش تنعسوا، ما ما كتنعسش هي مسكينة. تخليناش نعسو كاع، ديما هكاك في الليل ولا النهار، كلشي ديما ديما. شي 10 سنين هادي معذبين، ديما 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 هكاك، ما تنعسو في الليل، ما تنعسو في النهار. ما عندي باش نهزها، ما عندي باش نداويها. فين ديتها للطبيب؟ ديتها ملي كانت صغار، عندي 3 سنين، وبقات تتكبر، تبقى هكاك صافي، بقات تتغوات، تتاكلش، ما تعطي، ديما الصداع في الدار ديما. ما عرفوش الحالة ديالها؟ ما عرفناش الحالة ديالها، ديما هكا. دابا تنطلب الله شي محسنين يكون يدوز عليا بعدا يشوف الحالة ديالها كي دايرة، الله يجازيهم بخير.